السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ اتمنى تكونوا بخير. معاكم محمد من قناة الاختراع المصري. اول حاجة احب اشكر جميع المشتركين معايا على اليوتيوب والمتابعيني اول باول والمعجبين بصفحة الفيسبوك. تاني حاجة، فيديو النهاردة ان شاء الله هنعمل فيه مع بعض مكيف هوائي بارد USB لتشغيله على اللابتوب او الكمبيوتر العادي. تمام. هنحتاج لعلبة بلاستيك قد كده ايا كانت، زي كده او مدورة، مفيش اي مشكلة. وهنحتاج لوصلة USB، وصلة موبايل، وهنحتاج لمروحة فانا بتاعت كمبيوتر. ودي يا جماعة لو مش موجودة في البيت ممكن تجيبها من اي محل كمبيوتر ب5 جنيه او ب10 جنيه بالكتير خالص. وهنحتاج لماسورة بلاستيك زي كده، او نعمل احنا ماسورة كرتون. تمام. اول حاجة هنعملها مع بعض، هنحدد مكان للمروحة ونفتحه لها في العلبة زي كده. وبكده يا جماعة نكون حددنا مكان للمروحة زي ما حضراتكم شايفين. هنستخدم هنا قطر او مقص ايا كان. وبكده نكون فتحنا فتحة على قد المروحة زي ما حضراتكم شايفين. اهم حاجة هتكون على قد المروحة بالظبط، على قد المروحة من جوه هنا. تمام. طيب هنجيب مسدس الشمع وهنلحمها يا جماعة بمسدس الشمع. وبكده نكون انتهينا من تركيب المروحة. اهم حاجة يا جماعة نقفل حوالينها كويس بالسيليكون عشان مفيش هوا يطلع من هنا. تمام. بعد كده يا جماعة نقطع 3 حتت خراطيم زي دول كده، او زي ما قلت لحضراتكم نعمل احنا خراطيم من الكرتون. تمام. وهنفتح لهم 3 فتحات هنا زي نظام مثلث كده. لحد 3 فتحات زي كده يا جماعة، زي ما حضراتكم شايفين كده، زي نظام مثلث. تمام. نفتحهم بالمنظر ده، نركب الخراطيم كده. كده نكون ركبناه بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده. طيب هنلحمهم بمسدس الشمع من ورا من هنا. هنقفل كويس من الجناب هنا يا جماعة عشان الهواء. نجرب مع بعض. زي ما حضراتكم شايفين ما شاء الله قوية جدا. طبعا مفيش هوا يطلع كده ابدا، لازم نركب. ما شاء الله. طيب هنجيب الوصلة USB، هنطير دي. تمام. هنلاقي معانا هنا يا جماعة 4 ألوان: أحمر وأسود وأخضر وأبيض.
تمام. نتصرف ازاي بقى هنا؟ هنطير الاخضر والابيض ونسيب الاحمر والاسود. تمام. ونربط المروحة. كده يا جماعة نكون ركبنا اليو اس بي. نقدر نستخدم شاحن موبايل 5 فولت اصلي، او نوصلها في اللابتوب او الموبايل. طيب بعد كده هنجيب ميه ساقعة او تلج. جبت ميه ساقعة. لو تلج يبقى افضل. هنملي العلبة دي لحد نصها، النص بالظبط بالمنظر ده كده. هنقفل كويس. طيب هنجرب على راس شاحن الموبايل. تمام. زي ما حضراتكم شايفين ما شاء الله جايب هوا جامد جدا. اتمنى الفيديو يكون واضح يا جماعه، اتمنى الاستفاده للجميع منه طبعا. وطبعا ما تنساش عمل لايك والاشتراك معايا ومتابعه كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. 아, 진짜 너무 놀라고요.